السلام عليكم. اذا وصلنا ليكزيرسيس نيميرو 5 في هاد لا سيري دي زيكزيرسيس سور اوتوكاد. اذا هذا هو ليكزيرسيس فوالا. اذا نمشيو نفتحو. اذا هنا فوالا لا ديرنيير سيونس خدمنا في اكزيرسيس نيميرو 4. دابا نيميرو 5 مزيان. اذا نمشيو لاوتوكاد. ديجا فتحنا لابليكاسيون. غنمشيو لهنا نفتحو ان نوفو غاباري. اذا اكاد ايزو دي دبليو تي. اكاد ايزو دي دبليو تي فوالا ان نوفو une nouvelle feuille. D'accord. هنا je désactive la grille. D'accord. On clique là pour désactiver la grille. Très bien. اذا نمشيو لهنا l'exercice ديالنا. اذا كما كنلاحظوا هاد لا بيس ou bien هاد le dessin il est symétrique. يعني symétrique suivant هاد l'axe vertical et en plus il est symétrique suivant l'axe horizontal. وعندنا بزاف ديال لي زاكس دو سيميتري. كاين هاد لاكس هاد لي دياغونال هادو الى غير ذلك. والملاحظه الاخرى هو ان ممكن اننا نصوبوا هاد لا بيس نصوبوا منها فقط هذا الربع. هذا الربع نصوبوا هذا الربع ومن بعد نديروا ليها سيميتري بارابور لهاد لاكس. وعاوتاني ناخذوا هاد النصف الفوقاني ونديروا ليه سيميتري بارابور لهاد لاكس. داكو. كاينه اون اوتر فاسون هو اننا نصوبوا هذا الربع هذا واحد الربع كما كان واحد فيهم ونديروا لا فونكسيون ريزو 4 éléments réseau polaire le nombre des éléments 4 l'angle 360 درجه. اذا اول حاجه بعدا نصوبوا هذا الربع هذا مزيان. اذا شنو عندي هذه الدائره. ندير هذه الدائره هذه شحال فيها R 75. اذا غنمشي لهنا نمشي جو سيليكسيون سيركل. داكوغ. نجي لهنا كوم سا سونتر سبيسيفي لو سونتر ندير 75. هاهي 75 اونطري. اذا هنا عندي ان سيركل ديال 75. هنا نكبر بالكالي ديال لا سوري نكبر مزيان. من بعد شنو عندي عندي هنايا هاد لاكس فيرتيكال مع لاكس اوريزونتال. نقدر انا نرسمهم باش يحددوا لي هاد لي ديمونسيون دو لا بيس ou bien les différentes parties de la pièce. اذا عندي ننطلق من السونتر ونطلع فيرتيكالمون. اذا هنا باش نرسم اون ليني فيرتيكال خاصني نمشي لاورتو. ها هي اكتيفي اورتو فيغ لو هو. داكوغ. ونشد هذا نمددو ندير ليه واحد الغالونجمون نكليك عليه بحال هكذا ونجر فيغ لو با. ها هو كوم سا. داكوغ. نعاود تاني نختار لين نمشي نختار ليني نجي لهنا عاود تاني كوم سا اوريزونتال كوم سا. عاود تاني نمشي لهنا جو برولونج نكليكي على هاد لاكس اي جو تير فيغ لا غوش مزيان. اذا انا هاد لي زاكس انا رسمت هاد لي زاكس. من بعد لو تيب دو لين نقدر نحولهم نخليهم دابا كونتينيو دي زاكس او بيان دي دغوات كونتينيو. من بعد نحولهم دي زاكس. داكوغ. شونجمون دو تيب دو ليني. من بعد اذا هنا دابا انا نخدم على هاد لو ان كار هذا. من بعد نقدر نسيبريمي جو بو سيبريمي هاد لي زوتر بارتي حتى من بعد ندير لهم. اذا هنا نمشي لاجيستي لا فونكسيون اجيستي جو كليك في الفراغ اونطري وهنا j'ajuste je coupe هاد لي مورسو. داكوغ. اذا هنا عندي هاد لو ان كار هذا. نمشي ندير enregistrer كوم سا. اذا هنا نمشي للبيرو ديسان. ها هي ديسان اوتوكاد exercice 5 ou bien exercice 5 DWG. ها هي exercice 5. نخلي هذيك دي دبليو في جي. راه الا مسحت هاد دي دبليو في جي راه غتمشي ليا ليكستونسيون ما خصنيش نمسحها نخليها. هنايا عاوتاني نمشي نختار 2010 كوم سا et je fais enregistrer je clique sur enregistrer مزيان très bien. je continue. اشنو عندي نتراسي جو تراس هاد لو سيركل الكبير هذا شحال فيه R 70 R 75. ها هو
ار 75. من هنا السونتر، انا هنا اكروشاج. شوف كيفاش تعطيني هذا التقاطع، تقاطع اولا لو سونتر ديال هادو السيركل. ها كيفاش كيعطي لي، علاش؟ لان هنا عندي اكروشاج او زوبجي اكتيفي، وفي نفس الوقت انترسيكسيون اكتيف. هاي انترسيكسيون هي التقاطع، والسونتر اكتيفي. يعني هنا كيعطيني في نفس الوقت السونتر وكيعطيني الانترسيكسيون. ها ملي كنختار السيركل، ها شوف كيفاش كيعطيني هنا. ها اذا هنا هي انترسيكسيون، هو كاتبها لي انترسيكسيون. داكوغ، اذا جو كليك وهنايا غندير ار، كيقول لي انت قال لي سبيسيفيي لو غايون ديال السيركل. اذا هنا غندير 75. هاي 75 اونطري. نو ار لا ار 70. هنا باردون، هنا غلطنا ودرنا في 75. اذا خاصنا نديرو في هذا السيركل هذا الاولاني، خاصنا نديرو فيه في 75 75، يعني ار 37.5. نمشيو نعاودو هنايا هذا السيركل، هذا السيركل الصغير. جو سيبريم هذا، جو سيبريم هذا السيركل هذا لان غلطنا في الديامتر ديالو. جو سيبريم هذا السيركل. غنمشي نعاود ندير 37 ونص، يعني لان عاطيني الديامتر هنا، عطاوني في 75، يعني ار 37.5. اذا نجي لهنا ندير هنا 37.5.5 اونطري. داكوغ. اذا هنا الا بغيت نتاكد غنمشي للديامتر، مثلا هنا هي ديامتر، نجي لهنا غيعطيني ديامتر 75. هاي شتي هي في 75. تري بيان. دابا مزيان، اشاب مزيان. كوا دوطخ؟ غنمشي لهنا ندير هنا ار 70. الا بغيت نحيد هذا ندير اجيستي اونطري، نحيد هاد لي مورسو هادو. مزيان. هنا عندي قلنا ار 70، غنجي لهنا ار 70 70، حيت هو باغ ديفو كيخدم بلو غايون 75. مزيان. نمشي عاوتاني ندير اجيستي اونطري في الفراغ، كوم سا كوم سا كوم سا. مزيان. كوا دوطخ؟ كاين عندي هنا واحد لو غايون. هنا الا بغيت نرسم هاد الدائره، هاد الدائره الصغيره، شحال عندي هنايا هاد لو غايون ار 80. داكوغ، يعني من هنا لهنا باش نلقى هاد السونتر غندير واحد لا لين فيها 80 وانكليني بشحال؟ انكليني ب 20 ب 45. وي 45. هاي اذا هاي 45، يعني من الجهه الاخرى لا ميم شوز. يعني اشنو غندير؟ اروباس باش نلقى هاد، نطراسي واحد لا لين. اذا هنا لين، نمشي لهنا لين، ننطلق من هنا اي تيغ، نحيد ديزاكتيفي اوغتو، غندير اروباس، راه شفناها في لي زيكزيرسيس بريسيدون. اروباس، وغندير لا لين لا لونغور اللي هي 80 انفيريور ا لونغل 45 اونطري اشاب. اذا هنا هذا هو السونتر، هاد اكستريميتي هي السونتر ديال هاد الدائره. شحال فيها في 10، يعني ار، هاي ار 5. اذا هنا غنجي لهنا ندير واحد الدائره فيها ار 5. اذا هنا لو غايون 5 اونطري. مزيان. اذا هنا بدات لا بيس كتاخد لا ليغ ديالها. كوا دوطخ؟ هنا بغيت نرسم هاد الدائره هادي، هاد لاخك هاد لاخك. كيفاش هاد لاخك؟ هاد لاخك سيدي سي ان سيركل ار 15 عنده لو ميم، هاو ار 15 وعنده لو ميم سونتر. ار 15 عنده لو ميم سونتر. اذا هنا غنجي لهنا لو ميم سونتر، انا اختاريت السيركل في لو ميم سونتر. هنا لو ميم سونتر غندير ار 15. هاي 15 اونطري. مزيان. تري بيان. لاحظوا بان بين هاد لو ديامتر هذا اللي هو ار 15، هذا ار 15 ياك، هاد الار 15 مع هاد الار 70، بيناتهم واحد لاخك. هاد لاخك شحال في الديامتر ديالو؟ الديامتر ديالو هاي ار 40. اذا غندير راكور بيناتهم 40. اذا غنجي لهنا غنمشي لا فونكسيون بين هذا وهذا،
غنمشي لا فونكسيون راكور، ها هي راكور كوم سا. قال لي هنا سيليكسيوني لو بروميي اوبجي الى غير ذلك. غنكليكي على ار باش نبدل لا فالور. ار شحال هنايا لو غايون؟ قلنا ار 40. نمشي لهنا غنكتب هنا ار. قال لي سبيسيفي لو غايون دي راكور، شحال بغيتي دير فيه؟ غندير فيه 40. هاهي 40 اونطري. وغنجي لهنا غنكليك على هاد فين بغيت لو راكور. قال لي سيليكسيوني لو بروميي اوبجي. فين بغيت؟ ها هو لو بروميي اوبجي اللي بغيت الراكور ديالو، ها هو. قال لك سيليكسيوني لو دوزيام اوبجي، ها هو لو دوزيام اوبجي، ها تري بيان. اذا هنا انا درت واحد لو راكور بين هاد لوبجي هذا وبين هذا. اذا هنا هذا ار 70 وهذا ار 15. مزيان. دابا كنلاحظ بان مشى لي هاد لابارتي هادي. اذا باش نسترجعها ندير سيميتري ما بين سيميتري ديال هادي بارابور لهاد لاكس هذا راه سيميتريك. اذا غنمشيو للسيميتري، ندير هنا بعدا اونغيستري وغنمشي للسيميتريك. ها هي ميغوار كيقول لي. اذا هنا مازال ما تسجلش، باقي مبلوكي شويه. اذا هنا سيميتري مزيان. سوا سيليكسيوني لي زوبجي، نكليكي على هذا المورسو ونكليكي على هذا، جو كليك سيغ هذا باش يعطيني ان سيميتري. ها هما لي زوبجي سيليكسيون. ندير اونطري. كيقول لي سبيسيفي لو بروميي بوين دو لا لين. ها هو لا لين دو سيميتري، البروميي بوين. ها هو كيقول لي سيليكسيون لو دوزيام بوين. ها هو لو دوزيام بوين هو هذا. كيقول لي افاسي لي زوبجي سورس وي او نو. غندير نو، ندير اونطري. صافي انا استرجعت هذاك لو مورسو اللي مشى. اذا انا حصلت على سيميتري اونغيستري. مزيان. دابا هاد لو مورسو هذا غندير ليه اجيستي. هاد لو مورسو ما كاينش عندي هاد لو مورسو هذا غندير ليه اجيستي. اذا غنمشي لاجيستي اونطري في الفراغ وهنايا كوم سا. حيد لي هاد لو مورسو، ها هي بدات كتاخد لا ليغ ديالها. هنا عاوتاني اشاب باش نخرج من اجيستي اونغيستري. مزيان. اشنو باقي عندي؟ باقي ليا هاد لا لوميير هادي، هاد لا فورم كيتسموا دي لوميير. اذا هاد لا فورم شنو عندي واحد الدائره فيها ار 63 وعندي واحد الدائره ار ديالها شحال؟ ار ديالها 48. اذا ار 63 ار 48. غنجي لهنا سيركل ار 63. نقدر نديرهم افيك اون كولور ديفيرونت باش يبان ليا الفرق. اذا هنا نجي لهنا بروبريتي. هاي بروبريتي سيليكسيوني لي كولور. اذا ندير مثلا الخضر داكور كوم سا. اذا هنا دائره وحده فيها ار 48، ها هي الصغيره 48، ها هي 48 اونطري. والكبيره فيها 63. غنجي عاوتاني هنا 63 63 اونطري. ندير لهم اجيستي باش نقص عليا هذاك اجيستي اونطري في الفراغ كوم سا. هي اجيستي نقص عليا هاد لي مورسو ما عندي ما ندير بهم. تري بيان. وشنو عندي هنايا؟ عندي هنا بغيت هاد لو كوتي هذا بغيت ندير هاد لارك. اذا هاد لارك بحال قلتي سي ان دومي سيركل، نصف دائره. لو ديامتر ديالها هو شحال؟ هو 63 ناقص 48 اللي هو 15. ديامتر ديال هاد الدائره هادي ديال هاد لارك هاد القوس هو شحال؟ هو 63 ناقص 48. هي المسافه من هنا لهنا. 63 ناقص 48 هي 15. لو غايون هو 7.5. ولكن هنا خاصني نلقى خاصني نرسم هاد لو تري هذا بشحال انكليني ب20. نطراسي هذا يكون انكليني ب20. نعطيه كاع مثلا 100 لا لونغور 100 وندير انكليني ب20. اذا غنجي لهنا واحد لا لين من السونتر نديزاكتيفي هاد الاخت. هي ديزاكتيفي. ها هي نطولها. شحال غندير؟ اروباس لا لونغور ديالو حنا كاع 100 انفيريور شحال؟ لونغل قلنا 20. وي 20 انفيريور ا 20. هاي 20 اونطري اشاب. اذا السونتر ديال هذاك القوس اللي باغي ندير كاين هنا. اذا كيفاش غندير ليه باش نلقاه؟ غنجي لهنا ها هو. اذا هذاك السونتر فين كينتمي لهاد ها هو عندي عاوتاني واحد الدائره. ها هي شحال لو غايون ديالها؟ هاد الدائره لو غايون ديالها هي 55.5. هي ار 55.5. هي اذا نديرو هنا نجيو لهنا نديرو حنا كاع ان كولور ديفيرونت عاوتاني باش يبان لينا هاد الخدمه. نديروها مثلا بالزرق 55.5. نجيو لهنا كوم سا. شحال؟ ما بيناش مزيان. المهم خليها 55.5 بوين
بوان 5. اذا هاي ها هو التقاطع. اذا هنا غنجي لهنا وشنو غندير واحد لو سيركل لو غايون ديالو 7.5. اذا غنجي لهنا هو السونتر ديالو هو هذا. لو غايون ديالو اش غيقول لي شحال؟ نبدل لا كولور نخليها دائما بالخضر خضر. اذا هنا 7.5. اذا هنا السيركل السونتر ها هو شحال؟ 7.5. 7.5 اونطري. تري بيان. انا صوبت هذاك القوس هذاك السيركل. من بعد ندير اجيستي غنجي لهنا اونطري في الفراغ اجيستي اونطري في الفراغ ونحيد كاع هاد لي مورسو. هذا ما هذا زايد هذا ما عندي ما ندير به وهاد دخلاني وهاد دخلاني مزيان. شنو باقي ليا باش نجي نصوب من الجهه الاخرى؟ نقدر نصوب باش نصوب من الجهه الاخرى من هاد لو كوتي ندير لا سيميتري. اذا السيميتري لو شوا دي زوبجي فين لي زوبجي هو هذا القوس فقط ونزيدو عليه حتى هاد الدائره هاد لو سيركل هذا حتى هو هاد لا لين. ندير اونطري كيقول لك سبيسيفي لا لين دو سيميتري. دائما هذه هي هاد لو بوين مع هاد لو بوين. هاي لا لين دو سيميتري. درت ايشاب. انا نعاود سيميتري شوا دي زوبجي بغيت هاد القوس مع هاد لا لين اونطري لا لين سبيسيفي البروميي بوين د لا لين دو سيميتري هو البروميي بوين ها هو لو دوزيام بوين وندير اونطري صافي. انا حصلت عليها. اذا انا درت لا سيميتري ومن بعد ندير اجيستي. اذا هنا اجيستي اونطري في الفراغ. دائما بعد اجيستي كدير اونطري في الفراغ باش تخدم هي وبرولونجي مزيان. هنا دابا مزيان. هذا حتى هو نقدر نرجعو بالابيض. هذا صافي خدمنا به ولكن نرجعو بالابيض يكون بحالو بحال دي كالك مزيان. انغوجيستري نديرو حتى هو اجيستي. اونطري في الفراغ اجيستي ها هي اجيستي باش من بعد نديرو الريزو انغوجيستري. اشنو باقي لينا؟ باقي لينا تري بيان نبدا نكملنا هاد هذا سميتو. باقي لنا واخ هاد لي زاكس هادو نرجعوهم دي زاكس. هادو عندي اكس هادو نرجعوهم بوانتيي دي زاكس. نمشيو نختارو تيب. هاي بروبريتي هو تيب دو ليني. هنا نمشيو لاوتر. هنا ما عنديش ندير شارجي باش نقلب على لي زاكس نشوف شي اكس شي نوع نشوف واش نجرب على حساب واش غيصدق ولا لا لان على حساب لي شتيل داكشي اللي ديبوند لي شتيل. اذا ندير هنا ها هو دخل عاوتاني ندير ليه اوكي ها هو. اذا من هنا الا مشيت غنلقاه في اللائحه ها هو. اذا غنمشي لهنا غنسيليكسيوني هاد نسيليكسيوني هاد الخط هاد لا دغوات نسيليكسيوني هاد لا دغوات ونسيليكسيوني هادي كامل. هادو بغيتهم نبدل ليهم نحولهم سو فورم داكس ونجي لهنا ونشوف تري بيان ما بيش مزيان. اذا اونطري انغوجيستري. هذا نقدر نطولو واحد شويه باش نطولو نجي ندير هنا باش كاع ما ندير هذيك برولونجي باش ما نمدد باش هنا نمدد لان هنا الا مددت تقدر لونغل نفقد لونغل الا مددت بهذه الطريقه المانييل. اذا شنو الطريقه هو انني نجي ندير واحد لا ليميت تالي بغيت نبرولونجي انا ندير واحد الخط هنا ها هو خط هنا خط هنا وندير لي برولونجي بقيت برولونجي حتى يوصل هذا الخط. اذا هاهي العكس ديال اجيستي غندير برولونجي نمشي اونطري في الفراغ. انا درت اونطري في الفراغ ونمشي نكليكي عليها. انا كليكيت عليه عاوتاني كليكي عليه عاوتاني كليكي عليه ها هو شتي بقى كيتمدد حتى كيلقى من حاجز لحاجز. في المره الاولى لقى هذا الحاجز المره الثانيه لقى هذا الحاجز المره الثالثه لقى هذا الحاجز صافي. هذا خدمت به ساليت منه سيبريم صافي. هذا كان غير اون ليميت حاجز كوا دوطخ. اذا هادو بقاو تيب دو لين. هادو دي لين نرجعهم بالابيض حتى هادو نرجعهم بالابيض كوم سا نرجعهم بالابيض ها هما بروبريتي. نمشي لهنا ندير دي كالك كوا دوطخ. شنو باقي ليا؟ باقي ليا هنايا هذا بوانتيي هذا اكس. هاد الدائره الوسطانيه غتكون سو فورم داكس. هاي شتيها سو فورم داكس. اذا هنا غنمشي بروبريتي نسيليكسيوني بعدا هاد الدائره هاد لارك هذا
ونمشي للبروبريتي ونشوف واش غيعطيني هاد الاكس هذا حتى هو سو فورم داكس مزيان. ها هو إلي بيان. الا بغيت هنا دايرين بوانتيي نقدر نحولو لبوانتيي نشوف بوانتيي واش غتصدق. اذا هنا نمشيو نختارو هادوك لي بوانتيي شارجي نشوفو هذا واش غيصدق. اوكي انتيرومبي وي اوكي اوكي هو يكون ديجا دخل تزاد في هذيك لا ليست. نجيو لهنا ونمشيو لهنا ونمشيو هاد البوانتيي صافي مزيان مزيان. هاو كيما كاين في الديستان كيما كاين في الديستان بوانتيي تري بيان. كوا دوطخ اذا اونغيستري. دابا كملنا باقي لينا هاد لارك هذا ار 80 مزيان. اذا غنجيو لهنا نديرو واحد لو سيركل. شحال الديامتر ديالو 80. غنجيو لهنا ديامتر لو غايون ديالو ار 80. اذا هنا نديرو 80 ها هي اونطري مزيان. ولكن من بعد نقطعوه نديرو الاجيستي بارابور لهادو نحيدو كاع هذا هما لي ليميت ديالو. اذا غنمشيو لاجيستي نحيد هاد برولونجي ندير اجيستي اونطري في الفراغ نحيد هاد لو مورسو ونحيد هاد لو مورسو ونحيد هاد لو مورسو. اذا كيبقى هنايا نحيد هاد لو مورسو هذا نسيبريميه. اذا كيبقى هادو هما لي ليميت ديالو. الا بغيت كاع نزيد نحيد هاد لي ليميت واحد شويه. بغيت كاع انا ما بغيتش هادوك لي ليميت غنجي ندير واحد الخط من هنا ها هو كومسا من هنا ونجي عاوتاني ندير واحد الخط من هنا كومسا ومن بعد ندير اجيستي اونطري في الفراغ فوالا فوالا صافي نحيد هادو اونطري تري بيان. هاو اذا هنا اونغيستري. اذا دابا غنكونو كملنا. من بعد كاين لا سوليسيون. لا سوليسيون اما انني ندير ميغوار اللي هي لا سيميتري بارابور لهاد لا فيرتيكال ومن بعد عاوتاني ندير لا ميغوار بارابور لوريزونتال او لا ندير القضيه ديال غيزو بولير. اذا نشوف هاد القضيه نديرهم حنا لي دو سوليسيون كاع نشوف نديرو ميغوار. هاي ميغوار شوا دي زوبجي لي زوبجي هو هادشي كامل. نفتح لا فونيت غنفتحها كنكليكي وكنجرها كليكي وكنجرها هادشي كامل بغيتو ميغوار اونطري. شوا د لا بروميير لين هاي لا بروميير لين بغيت من هنا تالين حتى لهنا هادي هي لا لين هاي شتي وندير اونطري صافي. ها من بعد عاوتاني سيميتري نختار هادشي كامل كنكليكي وكنهز ما كنبقاش ضاغط وكنهز لا سوري وكنفتح هاد لا فونيت هاي اي جو كليك. ها هو سيليكسيونا كلشي شوا دي زوبجي وندير لي اونطري يعني راه اختاريت لي زوبجي كيقول لي لا لين هاي لا لين هادي مع هادي وغندير اونطري صافي. هي لا بيس ديالي هي هادي مزيان. اذا حنا عندنا اون سوليسيون. نرجعوا لا سوليسيون الاخرى ديال فوالا. دابا هاد لا سوليسيون avec l'utilisation de la fonction miroir. من بعد نديرو القضيه ديال غيزو بولير. غيزو بولير انا نرجع ندير انيلي ها هو دابا غيزو بولير ها هو. اذا غنمشي لغيزو بولير داكوغ. اذا هو كيوجد بيسي ثقيل واحد شويه ما عرفتش شنو نثقلو. اذا تري بيان. قال لي شوا دي زوبجي فينهم لي زوبجي. سيدي بغيت انا هادشي كامل نفتح لا فونيتر عاوتاني اكزيكيتي بلي طار. اذا انا نفتح هادشي شوا دي زوبجي انا اختاريت كلشي شوا دي زوبجي اونطري كيقول لي سبيسيفيي لو بوين سونترال دو ريزو السونتر ديال الريزو. ها هو السونتر دو ريزو. هنا شوف شحال عطاني بزاف ديال لي زيليمون ولكن انا بغيت نبدل. عطاني 6 ديال لي زيليمون و 360 درجه. انا بغيت غير 4 ديال لي زيليمون على 360 درجه. اذا هنا ها هي 4 نبدل ندير 4 داكوغ. ها و 360 درجه نحتفظ بها. ها فوالا ها هو الشيء ديال لا سوليسيون صافي اونطري صافي اشرب. هاي لا بيس ديالي داكوغ. اشنو باقي لينا دابا؟ باقي لنا الكوطاسيون. اونجيستري نديرو كوطاسيون اونجيستري كوطاسيون. اذا هنا نشوفوا لي غايون نمشيو لهنا نختاروا غايون. ها هي غايون. شنو عندي في لي غايون؟ عندي هنا واحد لو غايون كنا درناه
هنا غايون ار 70. لاحظوا بان صغير هنا ليكريتور صغيره، بغيت نكبرها، وهاد لو مورسو هذا بغيت نحيدو باش ما يبقاش يصدعني. اذا شنو غندير؟ غنمشي لانوتاسيون ونمشي لهنا، هنا ايزو، هذه هي الكوتاسيون، هذه هي الكوتاسيون، ها هي. ماشي بالضروره تلقى ايزو، تلقى ستوندار تلقى، ولكن ها هاد الرمز ديالها هو الكوتاسيون. غنمشي لجيري، انا باش خدام بايزو 25، يعني هي اللي غنبدل. جيري لو ستيل دو كود، ها هي ايزو 25، ما ديرش ستوندار. الا درتي ستوندار راه خدمتي بالكوتاسيون ستوندار. خليها في ايزو 25، موديفيي. هنايا التكست، ها هي شوف هنا هاد نختاروا فيها التكست. هنا عندي 2.5 ندير اسيدي 5 انايا في لا طاي لا هوتور ديال التكست. هاي لي فليش تا هما السامبول دي فليش، عندي 2.5 ندير فيهم 5 طاي. وهنايا اجيستي، نحيد هاد لو مورسو هذا، اجيستي لاحظوا، شتي باش يمشي هاد لو مورسو اللي كيمشي للسونتر، نحيدو كيصدعني هنايا. اذا فيرمي، اذا ها هي الكوتاسيون، شتي ها هي كبارت مزيانه. اذا هنا نمشي لي غايون، كاع دوك لي غايون، نمشي ها هي غايون. عندي هنا ار، مثلا هنا ار 5، ها هي. هنا ثاني غايون، هنا ار، ها هي 63. هنا غايون، هنا ار عاوتاني، ار مثلا نقدر نديرها في الجهه الاخرى ماشي مشكل. ار باش ما يكونش عندي اون كومبرومون، ار 48. داكوغ. هنا ار 15، ها هو ار 15. كوا دوطخ؟ هاد لو راكور هذا، هاد لو راكور حتى هو ار. نقدر نخدم بار ولا بفي، ولكن لي راكور كنخدمو بار. لي زوطخ نقدر نخدم بار، نقدر نخدم في. ها هو ار 40. كوا دوطخ؟ بالنسبه لي زونغل، هنا ما كملنا هاد لي راكور. هنا الصغيره، هاد الدائره الدخلانيه شنو فيها؟ هنايا ار 37 ونص، 37.5. داكوغ. اذا هنا شنو باقي لينا؟ بالنسبه لي زونغل اونغولير، كوتاسيون اونغولير، من هنا لهنا عندي 20، ها هي نديرها من هنا لهنا، ها هي، ها هي 20. نجي لا ميم بحال هكا، نزر باش تبان، ها هي 20. ومن الجهه الاخرى حتى هي 20، ها هي من هنا لهنا 20. كوا دوطخ؟ بغيتي كاع يكونوا الينيي بحال هكا، وتجرب بحال هكا باش تجي مع اختها، تجي حداها الينيي. المهم 20. هادي ديال 45، ها هي اونغل 45، ها هي من هنا لهنا، هي 45. يعني لا ميم شوز، بحال من هنا لهنا، بحال من هنا لهنا، هادو كاملين 5، بحال من هنا لهنا، هادو كاملين دي زونغل ديال 45. الا بغيت نبدل ليها لا بوزيسيون، نكليكي عليها بحال هكا، وكنجي للوسط وكنجر باش نصغرها، نبدلها لا بوزيسيون باش متبقاش الديسان يكون، باش داكشي يكون متناسق. اذا هادشي اللي عطا الله، حنا كملنا كلشي ديالنا. هادو الا بغيتي تبدل لهم لي كولور، هادو تبدل لهم لي كولور هادو، تقدر تبدل لهم، ولكن هنا ستان بلوك خاصك الا بغيتي مثلا، لاحظوا، بغيت نبدل لا كولور ديال هادي بوحدها، هاد لاخ الخضر بغيت نبدل ليه لا كولور. اذا ما كاينش كيفاش، الا كليكيت هنا كيتسيليكسيونا كلشي لو ديسان، لان لو ديسان كامل كيتعتبر كوم ان بلوك. علاش كوم ان بلوك؟ لانني خدمتو لانني درت ليه لا جينيراسيون بلا فونكسيون ريزو. شوفوا لا فونكسيون ريزو بولير، هما لي بارامتر ديالها. دابا شنو لا سوليسيون الا بغيت انني نحدد فقط هاد لاخ كيكون بوحدو مع لي زارك هادو، يعني هاد لاخ كل مورسو يكون بوحدو، كل مورسو يتعزل بوحدو، يتسيليكسيونا بوحدو. غنجي لديبي وغندير هاد القضيه ديال اكسبلور، هاي اكسبلوري ولا ديكومبوزي، باردون ديكومبوزي. في دوطخ لوجيسيال وفي اوتوكاد من قبل كان يمكن كان اكسبلوري ولا اكسبلوزي، باردون اكسبلوزي. دابا ديكومبوزي، نمشيو هنا لديكومبوزي. اذا غنسيليكسيوني هذاك ليليمون وغندير ليه ديبي، نرجع لهنا ديكومبوزي صافي. ملي غنجي لهنا غنلقى كل مورسو كيتسيليكسيونا بوحدو، شتي كل مورسو كيتسيليكسيونا بوحدو. اذا هنا صافي، اذا هنا نختار هذا ونختار هاد لاخك ونختار هذا عاوتاني ونختار هذا ونرجعهم بالابيض. الا بغيت نرجعهم بالابيض، بروبريتي كوم سا، نجي لهنا بروبريتي لي كولور ودي بلو دي كالك صافي، ايشاب انغوجيستري صافي. وبالتالي غنكونوا كملنا ليكزيرسيس نيميرو 5، فيديو نيميرو 5، والى موعد لاحق ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.